شو هالخبر الحلو أكاش، ألف مبروك. بس خبرني يا ترى مين هي يلي رضيت فيك ورح تتحمل عقلك؟ بس أكيد لازم أجي أحضر. إيه تمام. عم تتواصل مع راشي شي؟ لا، من وقت الجامعة ما بعرف عنه أي شيء. ليش، شو صار؟ أنا عزمتها على العرس، بتمنى إنه تجي. عن جد ما عندي أي فكرة عنها.